أسفوغلو سوكشوم نسكاس مزيغ 2973 تحيل تمسمونت إزمون انت وسنة تزوري تمازيغت يتناوت غدوت متارت تزوري فبوغلو دوفراك أمازيغ ستو الشركة نتوقت نينازور. الحفلة اللي نسكر غصاد يعني استسمع باهرة، نطرق بزاف المسائل بالاخص المناسبات ديال يناير اذا تحتفل المزيغ كله تحمس المغرب والمتخصص المزيغ يعني الاحتفالي كان خاص تقاليد نسلي في ساول الدكان حغيت التدخلات نسل الرسمي مرباه هذا كله ما يحاضر ما يشارك. شرف لي انني نشارك مع جمعية ازماون بمناسبة السنة الامازيغية، وشاركت بواحد الاغنية اللي هي امازيغيه سميتها تمازيرتينو اسكا سامباركي. راضية بوجباره استرارة النساء تمازيرتينو أسرج تقوريوين نومو السياد اللي توحيالنا غوفيتال هاد لسان خير الدين اللي حتى وحيال يتغمرت أن العوايد الطوزلينين سيدي الناير أخ اللي جيست يسمغورن توقت أني نزورن. نكوني غير بارك الله المجموعة ديالنا ديال الجمعية ديال الخير النسوة للثقافة والادماج الاجتماعية، كل البنت من كاينه من اي بلاصة، من تيزني تافراوت، كل بلاصة كل وحده فينا دارت لينا المنتوج المحلي اللي كيديروا في التمازير ديالهم ولا ديك القاعدة ديالهم ديال التمازير، وحده دارت الفسيس، وحده دارت ودي، وحده كل وحده كيفاش كيديروا. ونسكر بركوكش، نسكر تاكل بجميع الانواع، نسكر بركوكش، نسكر الباداس داكا يونس لبسان، نسكر يد الرفيسان، نسكر سميتو ابرين طمزين، نسكر ابرين بالتفايه، درنا الحلوة ديال الامازيغية، نسكر الفسيس، نسكر تيمكيلين دليدام، نسكر اغروم تفرنو. كلشي هادشي مخدوم بالمنتوج المحلي ديال تمازير، اركان، املو، اللوز، اودي، يعني كلشي داكشي طبيعي ديال تمازير. درت التقاليد ديالي دوتانان ديال تمازير ديال اركاز ديالي، لان 30 عام وانا كاينه هنا، اما انا جب ليا من تاونات. كني السنة الامازيغية كنديروها بطريقة اخرى، كنديروا كما قلتي تاكل لا، كنديروا واحد العضيه من قلبو، كنديروا بيبي، هادشي اللي كيديروه هما تما عندنا في التقاليد ديالنا. نرى العادات ديالنا بالذات الدريات اللي صغار وهاد البنات ديالنا والولاد ديالنا اللي طالعين باش يتشبتوا بالتقاليد والعادة ديالنا، وبغينا حتى هما يعرفوا داكشي اللي ديال الجدود ديالنا والاباء ديالنا. تربوت نزمون سررت نسنا يناير اللي سوالنا في تميورين مازيغنا غمضان الدزري وقدود دي حضرن يتزي بهرة إزيلن.